Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, في هذه الحصة غادي نحاولوا نشرحوا les fréquences relatives بما فيهم les fréquences cumulées croissant et fréquences cumulées décroissant et l'effectif cumulé croissant. نبداو على بركة الله. Soit la distribution suivante des stagiaires TSC selon l'âge. عطينا هنايا واحد طابلو statistique غادي نحاولوا نشوفوه. السؤال الأول كيقول لنا déterminer la population et la variable et sa nature. السؤال الثاني calculer la fréquence relative et fréquence cumulée croissant ou fréquence cumulée décroissant ou fréquence cumulée l'effectif cumulé croissant. السؤال الثالث quel est le pourcentage des stagiaires ayant l'âge entre 20 et 22 ans? Quel est l'effectif des stagiaires ayant l'âge entre 22 ans et 24 ans? Quel est le pourcentage des stagiaires ayant l'âge strictement inférieur à 24 ans? Et la dernière question, quel est le pourcentage des stagiaires ayant l'âge supérieur ou égal 24 ans? ندوزو دابا الكوريجي ديالنا. La population étudiée 50 ستاجير. السكينه ديالنا هي 50 ديال ستاجير كما كتشوفوا معنا هنايا. soit la distribution suivante des stagiaires TSC. alors la population هي stagiaire TSC 50 ستاجير. la variable étudiée هو l'âge. شنو كندرسو حنا في هاد la variable هو l'âge. sa nature هو quantitative continu. هيا sa nature quantitative continu. ندوزو لدابا السؤال الثاني اللي كيقول لنا كالكولي فريكونس غولاتيف. هنايا كنعرفوا لا فورمول ديال فريكونس غولاتيف هو ان اي على ان كبيره اللي كتساوي لنا اف اي تساوي هي 12 على 50. ان اي هي هادي وان كبيره هي هادي هي 50 كتساوي لنا هنايا 0.24. عاوتاني كنديرو 24 مقسوم على 50 كتعطينا 0.48. عاوتاني 0.6 مقسوم على 50 كتعطينا هي 0.12. 8 مقسوم على 50 كتعطينا 0.16. هي واحد الحاجه فاش نلقاو التوتال ديال الاف اي ضروري ما خصنا نلقاو واحد. فاش كنجمعوا هاد لي اف اي كاملين هادو اللي هنايا ضروري خصنا نلقاو واحد. ندوزو لدابا فريكونس كومولي كرواسون. كيف كنديرو ليها فريكونس كومولي كرواسون؟ كنحطو 0.24 كنزيدو عليها 0.48 كتعطينا 0.72. عاوتاني كنشدوها 0.72 كنزيدو عليها 0.12 كتعطينا 0.84. هاد 0.84 كنزيدو عليها 0.16 كتعطينا اكزاكتومون واحد. وضروري ما نلقاو هنايا واحد. ندوزو لدابا الفريكونس كومولي ديكرواسون. اش كنديرو يا اصدقائي؟ كنحطو دائما هنايا فريكونس كومولي ديكرواسون كنحطو هنايا واحد وكنقصو منا الاف اي هي 0.24 كتعطينا 0.76. عاوتاني هاد 0.76 كنقصو منا 0.48 كتعطينا 0.26 بدورها 0.28 بليتو. بدورها هاد 0.28 كنقصو منها 0.12 كتعطينا 0.16. ندوزو البورسونتاج. البورسونتاج يا اصدقائي شنو كنديرو؟ البورسونتاج هو كنديرو اف اي في 100. ها هي اف اي هي 0.24 كنضربوها في 100 كتعطينا 24. عاوتاني 48 كنضربوها في 100 0.48 كنضربوها في 100 كتعطينا 48%. وكنمشيوها اصدقائي. بالنسبه للافيكتيف كومولي كرواسون شنو كنديرو يا اصدقائي؟ كنحطو 12 ها هي ديال ان اي كنحطوها هنايا وكنزيدو عليها 24 كتعطينا 36. هاد 36 كنزيدو عليها 6 كتعطينا 42 كنزيدو عليها 8 كتعطينا 50. بهكا غادي نكونو صاوبنا السؤال الثاني calculer fréquence relative ou fréquence cumulée croissant ou décroissant ou effectif cumulé croissant. ندوزو السؤال الثالث كيقول لنا quel est le pourcentage des stagiaires ayant l'âge entre 20 et 22 ans. كيقول لنا شحال هي النسبة المئوية ديال الستاجير اللي عندهم العمر ما بين 20 و 22.
السؤال ديالنا الجواب ديالنا كيكون لو بورسونتاج دي ستاجير ايون لاج اونتر 20 و 22 هو 48%. علاش؟ شنو درنا؟ ها هو ستاجير ديالنا اللي عندهم العمر ما بين 20 و 22%، النسبة المئوية ديالهم هو 48%، 0.48. حنايا كنكونو حولنا النسبة المئوية هي 48%. السؤال الرابع quel est l'effectif des stagiaires ayant l'âge entre 22 ans et 24 ans. كيقولوا لنا هنايا شنو هما الاعداد ديال الستاجير اللي عندهم، الاعداد ديال الستاجير اللي عندهم واحد العمر ما بين 22 و 24. اعداد l'effectif des stagiaires ayant l'âge 22 et 24 هو 6. ها هي ستاجير اللي عندهم العمر ما بين 22 و 24 هو 6. السؤال الخامس quel est le pourcentage des stagiaires ayant strictement inférieur. كيقولوا لنا شنو هي النسبة المئوية ديال الستاجير اللي عندهم قل من 24 عام، 24 عام. Le pourcentage des stagiaires ayant l'âge strictement inférieur 24 ans 24 ans هو 0.84. ها هي الناس ستاجير اللي عندهم العمر قل من 24 ورد لتحت، من 24 حتى لتحت 22 20 18 هي فين غادا شحال عندهم 84 بورسونتاج ديالهم. ندوزو السؤال السادس. هنايا كيقولوا لنا كيلي، وفات السؤال السادس كيقولوا لنا كيلي لو بورسونتاج دي ستاجير ايون لاج سوبيريور او ايغال 24 ans. كيقولوا لنا فهاد السؤال شنو هي النسبة المئوية ديال الستاجير اللي عندهم واحد العمر من 24 ورد الفوق او اكثر. ها هي 24 او اكثر شحال عندنا؟ هي 0.16، هي 16% دي ستاجير. ها هي لو pourcentage des stagiaires ayant l'âge supérieur ou égal 24 ans هو 0.16%.